بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعي الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. زغبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف. خاوتنا عندنا المحل الأول متواجد في بوعروة أمام وكالة موبيليس، والمحل الثاني خاوتنا في لندريوري. خاوتنا دخلتنا اليوم سلعة نعتوها لكم في ال tapis، tapis rond في ال ovale، وكاين في ال tapis couloir، وكاين من هي descendu تاع ال solde. شي قدام حاجة خاوتنا دوك نعتوها لكم. خاوتنا دخلنا هذا ال tapis ال ovale فيه متر و60 على مترتين و30، مترتين و20 على متر و60. خاوتنا ها سقسيتونا على ال tapis ovale، رانا جبنا لكم واش بغيتو. ها نعتلم les couleurs فوزي خاوتنا. ها tapis ovale فيه متر و60 على مترتين و30، السومه غير 200. السومه شحال درنا له؟ 300 خاوتنا، 300 السومه تاعو. ها les couleurs ما شاء الله. ها كاينه هذه الباج berbère، كاينه هذه تاع القمره، شوف ما شاء الله هذه بال doré، سلعه وسومه. كاينه هذه تاع الريشة، هذه ال moucheté noir تاع بال doré. فيها خاوتنا les couleurs، انا طرحنا لكم 10 ولا 12 نعتو، وكاين فيها les couleurs مازالو ثاني. خاوتنا كاينه هذه اللي يحب حاجة كبيرة ovale فيها 3 مترات على متر و90، خاوتنا السومه تاعها 400. ها tapis ovale متر و90 على 3 مترات غير ب 400 خاوتنا. ها نعتي لهم مش عندنا هذا خاوتنا، عندنا فيه حبات ولا ربعه بك جو مع السلعة. ها tapis اللي يحب يغي حاجة في ال ovale. ها وكاينه هذه تاع الصالون في ال carré. ها خاوتنا tapis 3 على 2 غير ب 400 خاوتنا. ها نعتو لهم les couleurs واش كاين. كاينه هذيك ال gris، كاينه هذه بال rose، هذه ما شاء الله la couleur هذه bordeaux بال gris، كاينه هذه تاع الفراشة. خاوتنا السومه غير ب 400. خاوتنا la qualité تاع هذه راهي من مليحة. ها اصبر même imprimée على les normes. ها هذه في ال doré antidérapant، حاجة ما شاء الله. ها même les couleurs روعه خاوتنا. راه زدنا عاد مفوز. كاينه هذه تاع ال tigre، كاينه ال noir هذه بالبيج. السومه خاوتنا 400 فقط. ها كاينه هذه ال berbère، هذه ما شاء الله فيها الفراشات الوردة 3D صح. كاينه هذه زيدنا عاد les couleurs. كاينه هذه في ال rose، ال bleu، مازالو كاين les couleurs اخي. خاوتنا انا حلينا لكم هذو الحبات ومازالوا فيها les couleurs. انا اللي حلينا قدرنا نحلوهم انا حليناهم، وكاين مازالت البضاعة. خاوتنا هذه السلعة متوفرة، راهي متوفرة في محل تاع بوعروه امام الوكالة تاع موبيليس. خاوتنا نفتحوا على 8 ونغلقوا على المغرب مع المغرب. هذه tapis c'est bon فريناه. خاوتنا دخلنا tapis couloir هذا ثاني في الحاجة ليكس. هذا المتر ب70 خاوتنا. ها كيما هذا 3 مترات، السومه غير ب 210,000. اش بدلنا ما فوزي شوف خاوتنا tapis couloir فيه 80 على 3 مترات ب 210,000. les couleurs ما شاء الله. ها les couleurs كاينين. هذه ما شاء الله، ها marron بال gris بال doré، قوة ربي يبارك. ها زيد نعتنا نعتنا. كاينه هذه في ال berbère، ها هذه في ال doré. زيد كاينه هذه ال gris، وكاين خاوتنا ها 4 متر كيما هذا 4 متر، ها تاع قلعة الريحة. 4 متر تاعو خاوتنا يطيح 280، 70,000 للمتر. زيدنا عاوتاني مش عندنا في ال 4 متر لي كاين اكل خاوتنا. ها وكذا مخلطه خاوتنا. ها كيما هذا وتجي في الجلد، ها tapis ها من تحت في الجلد، ها غير ب70,000 للمتر. ها 80 على 4 مترات يطيح لك 280. ها السلعة ما شاء الله. زيد نعتلهم مش عندنا les couleurs. شو هذه ربي يبارك. زيد même les couleurs كيف كيف اللي في ال tapis في ال tapis couloir. خاوتنا. السومه راهي 270,000 للمتر، 3 مترات ب 210,000، 4 مترات 280، 5 مترات 350. خاوتنا ها السلعة وسومه. ها خاوتنا دخلتنا هذه ال rond فيها متر و55، السومه خاوتنا دارت 240. نعت les couleurs شحال عندنا فيها. ها les couleurs ثاني ما كيما ال tapis couloir، اللي يحب يدير assorti كاين. ها هذه في Louis Vuitton ال sac، ها حاجة très propre. ها وهذه تاع قلعة الريحة. خاوتنا ثاني كاين هذا sortie de bain، دخلنا هذا غني يعني تعريف، هم كامل يعرفوه البنات. هذا خاوتنا في ال qualité الشابة دونتيلا، ها دونتيلا homme و femme تاع les couples. ها السومة خاوتنا كي تجيو الحانوت على بالكم الزغبي راه مريقل في السومة. ها قال لك مولاه ما ديرلوش السومة. ها les couleurs عندنا خاوتنا، ها عندنا هذا ال blanc بال blanc، وكاين هذا ال gris بال rose، وكاين هذا ال beige بال blanc. هذو هما les couleurs خاوتنا. برنوس دونتيلا راه كاين خاوتنا. كاين des soldes سقسيتونا عليهم 3 pièces، ها تاع ال solde اللي درنا لهم 100,000. ها خاوتنا مازالت كاينه من هي. ها اللي سقسيتونا على les couleurs تاع des soldes مازالت كاينه خاوتنا. زيد normalement هذا واش كاين اليوم خاوتنا. نشكركم على حسن المتابعة والإصغاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.